أكن جيني وأيضا أماس يستدل يجون دل الفتن القائلون والرنجان أن غسل يوم الجمعة سنة غسل قيا جمعة سنة والرجوهن دل الفتن بحديث إنكار عمر أي حديث إنكار عمر على عثمان المعفاني رتي عند تأخر يرو إني بودان عن الجمعة جمعة إني بودان قافتك وهو يجور عن ابن عمر حديث نسون قابل الله الممر راودي فميك قال بينما عمر قائم ودود عمر دابته في الخطبة خطبة كذا قافتك ورسو جروتو إذ دخل رجل قربان تكوسين مهاجر توت الراخته الأولين الراخته وهو عثمان بن عفان نم نتجون قاي هاي كما يجور في رواية البخاري كذا كجروتو فنادى عمر خطبة مرة تلال بينمني دانو خطبة كذا نمني خطبة ما قرر غرفة مجروحنا في قنام تشيتي ورسول ولين دبتو ركون قبض يجو خطبة لين دي بدو يجو خطبة راقب أسي أي بكسان الدين عنقل لكمي جي واقفتو ركون قبض يجو دعائي نوغودي جي تيمتو ركون قبض أي جي قافتو ركون قبض اتلال بفقا فنادا عمر أي ساعة هذه يابو ساعة نفتا جين عمر من خطبة فقال إني أعونين هي وسميجي فلما انقلب غره ورك يالين ديبني حتى اما نازانا دغيودي اي ودور اللي وان براوان داني ودو دين دو في جنان قال ودو بيچامو جنان خان رسول ربي خان يامر بالغسل كان ست اججچو بيتو ودو ملهن وان غاتن دفتيجين حديث متفق عليه دسونغا وهذا لا حجة لهم كن حجارا متي لا حجة لهم فيه حجان ثاني فنتان بل هو عليه مسان حجار ملهون فيه حجاي ثاني فنتان ما قال الألباني في تمام المنا كيست وان تلنجيلا دي بلوسون اللي ندت انني وررد دخنا غاي واذا يتورا وندر حول هذا كان جينغا الجناح وكنامتي الجنابه وكذلك يتورا غسل الجنابه يتورا من غسل الجمعه اما غسل الجنابه من غسل الجمعه جان من غسل الجنابة غسل الجنابة جناب دار رادقاتونيسي أكما غويا جمعة رادقاتورات ولي جوغا ولي قومان إذا أغاني في غسل غويا جمعات في غسل جناب دار أغا ولي قوان تيوكم قول تنا ولي بفهمه سي جناب دار قبو غويا جمعة إذا جناب ديتاتي جنوانا خم دلقات خم ديفت أستي والقبانغا كان غسلا جتورا ولي الجمعة غسلا آخر أكا كجي كان نانوغا دغا وكذلك غسل الجنابة من غسل بل بد يجر من الغسل لكل ما يجب الغسل له غسلا على حدة تكتكتي وان كان ساسر وجب سن هندافو تكتكتي واجبا كان النبي رحمه الله غسل يجب ماري جنين درو غسل يجب ماري جنين شريعه تعميم البدن بالماء بشا قام مخيخنا بشان فرغنته ولين غيره جنين تنافو دكان ستوكو ترى درس في قام ولين غيسيتما قرفتة جادو بيجاب دراسة تيجي وري غاري وري تيجي هارات ما غرقلتي خاني فيس دكان قام ولين غيسي چلو ودو اتماس أكنا جانجي أكنا نا قال الباني في تمام المنا كذجنه على حدة تنجي فتغتسل يجور لهذه الأغسال لهذه الجليل فتغتسل للجنابة غسلا لغاية دقات جناب دارا في دقان ستاك وللجمعة غسلا آخر جمعة في دقان سبيرات دقات يجور لأن هذه الأغسال دقات تنسيكم قد قام الدليل يجور على وجوب كل واحد منهما على انفرادي هندا وددر دليل رجل يجور وجوبته ثاني رتي نجرو كنا جرى جيني إنه الرواجب جون سنغاي كان ناندو كادا قبل كان جناني جيا أبو والسنت جاي كسينه لا ترى يجور أنه لو كان عليه يجور قضاء صلاة الظهر أما سلاجي مال يدلا ألا ترى أسنجرتو أنه لو كان عليه قضاء تكاسر رجرة صلاة الظهرين قضاء صلاة الظهر قبل إنسان أنه لا يجوز له إساف بقوا ينوي يجور قضاءه مع العصر عصرين أفريمي زورين أفريمي نيادا لا تشوفك ما تكتين نيادة إني كنا جالسين قاوم مثلا أنا ورد دلك ياسن نيادا إيجا نيان لا تشوفه حاجة سوتاته إذا سوخاني ولي كابو نتاته حاجة توتاته زوري في عصرين بركات مافوري إسحاق لا تشوفك ما تكتين أوجي نياد دوا كسر نتاته نفرتمتي سلام كوني كابوري نيا ولا مرة تين دوا يجون نتاته هنتا تناوزان لا تشوف دادا واجب دادا نكتب كابدا كنا جيا لا يجوز له ويتورا ينوي كذا ويتورا ما العصر لا يجوز صلاة العصر من صلاة الظهر رانغ ويتور ما كونه ما أربع سالة تشوف مته وجي وهكذا يقال عن الصيام يتورا قبل صومنا نذكر مجا صومنا قدا تكوخفل قدا جيا خاني أما صومنا رمضان خان رتين باسيته ويرتين لتشوني عندي يجوني تاتي
انتهت يجو ما صلاة أكنا جنين أو نحوي وان برا اللي أكنا والتفريق يجو والتفريق بين هذه العبادات وبين الغسل لا دليل عليه دليل للتنجرو جنان جتشو ويدل على أن غسل الجمعة يجو لا تجزئ من غسل الجنازة راهن جيس يجو حاجة رتي حديث عبد الله بن أبي حديث عبد الله يجو رقابر حديث ابن أبي قتادة حديث عبد الله بن أبي قتادة رجل قال دخل علي أبي أبان كي أنا رسين وأنا أغتسل على نندق يوم الجمعة قياك يا مارا فقال يجو نانجي غسل يجور من جنابة أو للجمعة جناب داب دقتمو جمعة داب دقتنا جنان قال قلت ننجي من جنابة جنان قال أعيد غسلا آخر كان سبيرا ما جمعة رافت ديبي سنانجي فإني سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول من اغتسل يوم الجمعة كان في طهارة هاي طهارة خيس جر خجون دقي رسول ربي إلى الجمعة الأخرى يتون هم جمعة ثانية يتون وقال الحاكم يتون حديث صحيح على شرط الشيخين جوابك الذهبي صحيح يتون رقا صحيح جين على تمام من رتي كان النان قال فلو كان يتون أبو قتادة يرى إجزاء الغسل الواحد odoo bii qataadaan dhiqansi tokko bichaan ni gahe jechuu kayaadu ta'e anil gusleeni dhiqansa lamarra lama amara jechuudha bi'aadati gusli waahid dhiqansa tokko itti deebisii liljumaati jummaadhaaf itti deebisii hin juuni bal jechuudha laqaala lahu isaan ni jaamalee inni fi ghaslika min aljanaabati kanaamit algusla liljumaati dhiqansuma kee kan janaabdaaf dhiqattu kana keessatti dhiqansa jummaadhaatis ni hadhu ja'aani malee dhiqansa biraa itti deebisi an sami rasuul rabbi akkana juun dhagaye silaa hin ju'uuni ije takfi ma tawfiq lil mushtaghili mat wa utbiat bil amali wallahu subhanahu wa ta'ala a'lamu wa ahkamu min kulli alimin hatta tantahi ilmu ila rabbil alamin